أعزائي المشاهدين، أهلا بيكم. كل سنة وأنتم طيبين. دخلنا على شهر رمضان، إن شاء الله شهر مبارك على الجميع. عايز أقول قبل ما أبدأ الحلقة بتاعتي إن الإعلام المصري إعلام صادق حر لا قيود عليه، ينطق بالحقيقة، ينطق بالحقيقة، يوضح للرأي العام السلب والإيجاب. عشان كده النهاردة في الحلقة في عندي فقرتين. الفقرة الأولى هي فقرة إيجابية بحت، مش عايز أقول الفقرة الثانية سلبية، لكن عايز أقول إن عندي فقرتين. الفقرة الأولى فيها شيء إيجابي جدا، الفقرة الثانية أعتقد فيها نوع من التقصير شوية. خلينا نوضح أولا في التقرير اللي جاي الإيجابية. نطلع التقرير. رجعنا لكم تاني اعزائي المشاهدين. دي عزبه اسمها عزبه علي عبد الرحمن، الترعه الجديده في الدقهليه. دي مدرسه جديده، يعني مدرسه مكلفه، اتكلفت في قلب عزبه، مش في مدينه كبيره ولا يعني محافظه كبيره قوي مثلا زي القاهره ولا محافظه الدقهليه من الداخل المحافظه دي، في عزبه. اذا المسؤولين هناك عندهم وعي ايه المحتاجيه المحافظه، ايه المحتاجاه البلد، وبيشتغلوا عليها. طيب، بما ان هناك محافظ واعي عارف متطلبات المحافظه حتى العزب حتى القرى، وبيعمل هذا الكلام، وتكلفه زي ما احنا شفنا المدرسه ضخمه جدا وتكلفتها بالفعل ضخمه جدا، ولكن هناك تقصير. التقصير ده من مين؟ لازم نفهم التقصير فين ومن مين عشان نقدر نحاسب. نطلع التقرير القادم. ده طريق اللي واصل للمدرسة اللي هي في عزبة علي عبد الرحمن، الترعة الجديدة. ده طريق مدرسة، يعني احنا عملنا مدرسة بهذه الضخامة وهذه التكلفة.
الطريق ده يا جماعه 2 كيلو ونص تقريبا او 3 كيلو، مش ممهد خالص، مش ممهد خالص، لا سياره تعرف تدخل، حتى الاطفال لما يروحوا المدرسه هيبقى الموضوع صعب جدا. يعني انت متخيل عامل مدرسه بالشكل ده، بالتكلفه دي، بالجمال ده، بالشيء الحضاري ده اللي احنا شايفينه بالمنظر ده، والنهارده الطريق يبقى غير ممهد بالطريقه ديت؟ يعني مفيش موازنه خالص، مفيش موازنه. هل انا باجي مثلا في منطقه نائيه احط فيها، او منطقه بعيده عن المحافظه احط فيها المدرسه وخلاص انا عملته خلاص؟ لا، الراجل سيد المحافظ مشكورا عمل اللي محتاجاه المنطقه ديت. الطريق ده مهمه مين بقى؟ الطريق مصر المدرسه ده مهمه مين؟ ما هو مش هينفع مسؤول يا جماعه يعمل حاجه ويفضل واقف على راس الامر، ما ينفعش، الامر ده صعب جدا. يعني اجيب المحافظ يقف مع المحليات، واجيب المحافظ يقف مع بتوع الصحه، واجيب المحافظ يقف مع التموين، واجيب المحافظ يقف على كل حاجه، واجيب المحافظ يقف على التعليم. طب هينفع؟ مش هينفع. لازم يبقى كل واحد باختصاصه يقدم ما عليه. الطريق ده غير ممهد، 3 كيلو، الناس تمشي فيه ازاي؟ عموما خلينا نشوف المداخله مع استاذ احمد يوسف من عزبة عبد الرحمن. اتفضل يا استاذ احمد. السلام عليكم. عليكم السلام، اتفضل يا استاذ احمد. يا استاذ احمد، والله انا اسمي احمد يوسف من عزبة علي عبد الرحمن والترعه الجديده تبع مدينه المصري الاهليه. ايوه. احنا ما فيش بعد اذن حضرتك باب يخطر على بالك الا مدقين عليه. مجلس مدينه، محافظه، ورقنا في رئاسه الوزراء، نواب مجلس الشعب، ما فيش واحد يخطر على بالك عمل لنا حاجه. احنا عندنا الطريق اللي سيادتك شفته ده وعرضته حضرتك، معانا ورق بالطريق، ما فيش مخلوق مسؤول راضي يسأل فينا في الطريق. ليه؟ ما عندناش صرف صحي، ما عندناش اي كماليات الحياه. استنى من فضلك لحظه. ما عندكش صرف صحي ازاي؟ المدرسه دي مبنيه على ايه؟ المدرسه دي مبنيه يا فندم لسه ما دخلناش صرف صحي، ومع شبكه عشوائيه احنا عاملينها يمكن من 20 30 سنه على حسابنا. يعني ايه شبكه عشوائيه عشان افهم بس؟ احنا اللي عاملينها على حسابنا احنا الاهالي، ونازله مع احترامي لسيادتك على صرف مشروع ارض زراعيه. يعني المدرسه الصرف بتاعها بيصرف على الترعه؟ على الصرف اللي بيصرف فيه الناس على الارض الزراعيه، على مشروع الصرف. مش فاهم، وضح لي. الترعه اللي بتسقي الزرع الصرف بيروح عليها؟ لا، ده انت سيادتك الترعه اللي بتسقي الزرع دي اتحدث عليها بكل شيء بلا حرج. فهمني واحده واحده يا استاذ احمد. جميع العزب بيصرفوا الصرف الصحي في قلب ترعه الري. جميع العزب بيصرفوا من الصرف الصحي في قلب ترعه الري اللي بيطلع منها المحاصيل واللي عايش عليها المواشي واللي عايش عليها البني ادمين وكل شيء يخطر على بالك من الزراعه. يعني اذا المدرسه ديت كمان الصرف بتاعها هيروح على الموضوع بتاع الترعه؟ ايوه يا فندم، احنا متبرعين بارض بياره للصرف الصحي. احنا كفلاحين او كمواطنين في الاماكن دي احنا ما بنطالبش زي الجماعه الدكاتره الصيدليه ولا زي المحامين، ولا بنطالب بوظائف ولا بنطالب باي شيء. احنا بنطالب كعيشه ادميه، نبقى بني ادمين وبنساعد في كل شيء يا استاذ احمد. العدد المدرسه اللي مبني عليها المدرسه دي يا فندم احنا متبرعين بها للدوله. عدد السكان في المنطقه دي في العزبه دي قد ايه يا استاذ احمد؟ العزبتين دول يعد سكانهم حوالي 10 ل 12000 نسمه. العزبتين بس، والخدمات اللي هتنزل في العزبتين دول هتخدم 7 8 عزب تانيين. طب انتوا تقدمتوا للمحافظه بعمل صرف صحي للعزبه وايه الرد؟ يا فندم اقول لسيادتك على حاجه، احنا جالنا لجنتين من الشركه القابضه لمياه الشرب والصرف الصحي عشان الصرف دي بدل المره 2 و3، وجبنا لهم الارض وجبنا لهم جميع الحلول، ولحد دلوقتي ما حدش سائل فيني. المهندس عزت الصياد رئيس شركه مياه الشرب بالدهليه يعرف الكلام اللي انا بقوله، ومعانا الورق بالطريق ومعانا الورق. انت تقدمت لسيد المحافظ بطلب ولا ايه؟ سياده المحافظ الحالي الدكتور احمد شعراوي من يوم ما مسك بقاله اكتر من سنه لحد دلوقتي او تقريبا سنه ما دخلنالوش ولا بيدخلونا ليه ولا عارفين نتواصل معاه. طب ازاي؟ حاولت اقابله اكتر من مره في اماكن ما بيبقى فيها عند اعضاء مجلس الشعب. سؤال انت رحت المحافظه للسيد المحافظ ومنعوك تدخل له؟ بس
بدل المرة 10 واتحاسب على كلامي يا استاذ احمد. ليه؟ بدل المرة 10. انا اسمي احمد يوسف. جميع الامن اللي على المحافظة يعرفني من مروحي هناك، وما دخلتش مكتب المحافظ الحالي لحد دلوقتي ثانية ولا طب ما مرة. تقدمتش بشكوى رسميه للمحافظ ليه في مكتب الشكاوي والمحافظه؟ ده ما تعدش شكاوي وكل حاجة وطلبات برضه ما فيش ردود. احنا عايزين نتواصل مع سيادة المحافظ. عايزين اقول لسيادتك على حاجة. طبعا. احنا بنشتكي اصلا جميع القيادات التنفيذية في الدقهلية لتواطؤها واللي تحل المشاكل بتاعتنا. في حاجه بس احنا متبرعين بارض الارض اللي سيادتك شفت المدرسة عليها دي، احنا متبرعين بيه. طيب. احنا متبرعين بارض لبيارة الصرف الصحي. طب اسمعني احنا متبرعين بارض للوحدة الصحية اللي هتخدم العدد اللي حوالينا. طب اسمعني محدش بيعمل لنا حاجة. اسمعني، الأستاذة أمال طرابية دي نائبة عن العزبة ولا نائبة عن الدائرة اللي احنا تابعين ليه؟ يعني بما فيها العزبة؟ ايوه، من فيها العزب اللي احنا فيه. طب بنلعب طلبات مرة واثنين وثلاثة وعشرة، وتعرفني شخصيا، ولو سمعاني ترد على تتفضل سيادتها ترد علي. لا عملت لنا حاجة في الطريق، ولا عملت لنا حاجة في الصرف، ولا عملت لنا حاجة في المدرسة. احنا بفضل ربنا بعد فضل ربنا ثم احنا اللي جبنا المدرسة. محدش جابها لنا. على نفقات مفيش حد عمل لنا حاجة خالص يا فندم. احنا بنطالب هو الاسفلت ده احنا نستخدمه في حاجة لنفسنا ولا لاطفالنا وللعيشة الادمية. احنا ما بنقولش وظايف، احنا ما بنطلبش من الدولة حاجة، ده احنا بنساعد في الدولة دلوقتي. هو حضرتك بعد اذن سيادتك المدرسة دي مش للحكومة وللبلد. طيب انت بكرة ان شاء الله توصل محافظة الدقهلية لسادة المحافظ وتكلمني. نعم. وتكلمني وانت عند سادة المحافظ. ما يدخلنيش ليه يا فندم؟ ما يدخلنيش ليه يا استاذ؟ لا هيدخلك. مفيش حد هيمنعك. مفيش حد هيمنعك. ادخل لمكتب السيد المحافظ بكرة واطلب انك تتقدم بطلبك والسيد المحافظ هيقبلها. بكرة لو حد منعك كلمني. وانا بكلمك على الهوا. قيادات الدولة قيادات واعية وعارفة كويس جدا ان في شكاوي وهي مستعدة. هي مستعدة لتقبل هذه الشكاوي، لكن منعك مش دليل على ان سيد المحافظ مقصر او كده. ممكن يكون شخص في ظروف معينة داخل المحافظة منعك لأمر ما اجتماع او كده، لكن انا بقول لك بكرة ان شاء الله رب العالمين تقدم الى سيد المحافظ الدقهلية وان شاء الله هيتقبل الطلب بتاعك وان شاء الله يبقى في حل. بس انا عايز اعمل مداخلة ان سمحت لي. اشكرك جدا يا احمد بيه. اعمل مداخلة للاستاذة امال طرابية نائب مجلس النواب عن هذه الدائرة. ارجو الاعداد يطلبه لي بعد اذنكم. صعب جدا ان المواطن ما يقدرش يعني يتقدم للمسؤول. بيبقى صعبة جدا جدا. بيشعر بقهر. يعني انت تمنعه ليه في المحافظة؟ تمنعه ليه ان هو يدخل للسيد المحافظ يتقدم بالطلب بتاعه وتقدم اكتر يعني من مرة بالشكوى بتاعته؟ ده طريق ودي مدرسة. ازاي احنا في 2018 يا جماعة؟ ازاي ما يكونش في صرف صحي؟ ازاي الترعة يعني بتسقي اراضي زراعية وفيها يعني صرف صحي؟ انا مش فاهم. طب مجلس الشعب بيعمل ايه؟ السيدة امال طرابية هاتوها لها بعد اذنكم على التليفون. كذا طلب السيدة امال تقدم بها الاستاذ احمد ومرافقيه لسيادتك باخذ موقف في هذه العزبة. احنا لسه بنقول شكل حضاري ومدرسة كبيرة وضخمة. ما بتردش. طيب هنحاول مرة تانية مع السيدة امال طرابية عضو مجلس النواب عن هذه الدائرة من فضلكم مرة تانية ونحاول نطلب السيد المحافظ. ده نداء السيد المحافظ احمد شعراوي محافظ الدقهلية. ارجو من سيادتك فتح الباب للمواطن احمد يوسف وغيره من المتقدمين الى شكاوى لعمل صرف صحي، لعمل مدرسة، كل ده بيفيد بلدنا. اللي بيمنع الناس دي ده
شخص مش جيد يعني. الاستاذه امال معاها على الهواء. اهلا بحضرتك يا استاذه امال. استاذه امال اهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك، اهلا وسهلا. اهلا بيك وسام طيب يا فندم. في شكوى يعني للاستاذ احمد يوسف من قريه عزبه علي عبد الرحمن بالترعه الجديده. احنا طبعا يعني مش عارفين نقول ايه. احنا شفنا المنظر حاجه تخض يعني. الطريق حوالي 3 كيلو غير ممهد، الترعه اللي بتسقي الزرع كلها مياه صرف، وتقدموا سعادتك باكتر من طلب يعني. ما حصلش. علي عبد الرحمن انا عارفاه كويس، وهو بس بيحب دايما يظهر في الصوره ويطلع في القنوات الفضائيه ويجي مكتب المحافظ، لكن قول له لو كان يا ريت يبقى سامعني، قول له يا علي عبد الرحمن انت تركت باب النائب بتاعك وهو اتاخر عنك؟ قال يعني تقدم اكتر من طلب لسعادتك يا فندم. كذاب كذاب، لان هو اتقدم امتى؟ هو كان في السعوديه اصلا، ده هو لسه جاي من فتره وكان في السعوديه، وهو قاعد في السعوديه بيشتغل في مزرعه هناك، بقى يكلمني على التليفون وكان ما بيبطلش شتيمه في مجلس النواب وفي المجلس كله. دي اخلاق؟ لا طبعا. وبعدين هو من المعجبين قوي ومن النوع اللي بيحب يطلع في القنوات الفضائيه ويظهر واسمه يبقى معروف ويعمل الحاجات دي، يعني هو حابب الشغل الاعلامي بس مش حابب يخدم البلد. لو حابب يخدم بلده فعلا ما جاش مكتبي ليه؟ انا كل يوم جمعه من الساعه 3 ل 12 بالليل في مكتبي. طيب السيده امال، انا شفت الطريق يا فندم فعلا غير ممهد خالص. هي مدرسه قويه جدا وجميله جدا جدا، لكن الطريق غير ممهد خالص يا استاذه امال. سهل جدا الطريق يبقى ممهد، وسهل يتم اضرابه في الخطه ويتم رصفه ولو كيلو بكيلو حتى. يا ريت. مش لازم نرصف ال3 كيلو مره واحده. يا ريت. لكن انا عايزه اقول لحضرتك هو ما تركش بابي ولا جه للنائب بتاعه خالص. انا بقول لحضرتك الاستاذ علي ده انا اعرفه من اكتر من 4 سنين او 5 سنين. أيوة. هو حابب جدا يظهر في القنوات الفضائيه بس. طيب احنا يعني ناخد من سعادتك وعد لحل المشكله. احنا طبعا احنا لحل المشكله بس ان شاء الله ناخد من سعادتك وعد برصف الطريق انا تحت ومال، وده وعد مني، بس حضرتك شرفني اعرف مساحه الطريق واعرف منين لفين، اعرف المكان تحديدا وابقى عارفه خطوات كلها، ابقى عارفه الدنيا فيها ايه. تمام. لكن هو شاطر بس ينزل شتيمه على الفيس، دي اخلاق. لا الشتايم اللي على الفيس دي شيء يعني شيء مش كويس خالص، وانا مش مؤيد هذا الامر يعني. هو كل ثقافته وكل مؤهلاته العلميه وثقافته ان ينزل سب وشتيمه بحضرتك في اي حد يخطر على في اي حد من يستثقل دمه مش حبه بس كده. لا مش هنستفاد وعايز يظهر في القنوات، ده كل ثقافته وهويته يعني. مش هنستفاد حاجه. طب انا ده كل الداتا بتاعته، لكن والله اقسم بالله ما حد جه خبط على مكتبي وانا اتاخر، لان دي شغلتي. انا زميله لحضرتك قبل ما اكون نائبه وعمري ما اتاخر عن حد ابدا. شرف لينا يا فندم، شرف لينا. الله يخليك. طب يا فندم على ان شاء الله وعد حضرتك هيكون يعني باذن الله حيز التنفيذ باذن الله. انا تحت امرك ان شاء الله، والله ده وعد. وبعدين دي خطه الدوله واحنا شغالين لكده واحنا مطالبين بكده، ودي امانه في رقبتنا. تمام يا فندم، شكرا جزيلا امان هانم، وكل سنه وحضرتك طيب. طيب مش هرجع بقى لاحمد يوسف تاني، اكيد هو سامع المداخله. ممكن يا استاذ احمد تتشرف بطلبك للاستاذه امال، هي مكتبها من الساعه 3 لغايه الساعه 10 11 مفتوح. يعني ما قالتش ان حضرتك ما تتقدمش، او ما قالتش انا مش هعمل حاجه. قالت حتى لو هناخد الطريق ده كيلو كيلو. احنا عايزين يا جماعه نبقى قدر مسؤوليه. يعني ايه قدر مسؤوليه؟ لا نشوه ولا يعني نعلي من الشخص، خلينا واقعيين. ايه الموضوع؟ الموضوع عندي طريق ده فيه مدرسه كويس وفيه صرف عايز يتعمل. اتقدم مره واثنين، لما يحصل يعني المسؤول يعزف عن العمل بتاعه المنوط بيه، يبقى في كلام. تمام؟ في جهات وفي مسؤولين وفي تسلسل اداري وهكذا. لكن السيده امال وعدتنا بان هي ترصف الطريق، وعليك ان تتقدم الى نائبه امال طرابيه، وان شاء الله خير باذن الله. في امر اخر الحقيقه كان بالنسبه لي صدمه. من يوم انا شفت ولد طفل لا يتعدى 13 من عمره،
الحقيقه لو شفت الولد ده قبل ما اشوفه بالمنظر اللي انا شفته فيه على الفيس انا هقول ده طبيب، ده مهندس. لكن بعد ما شفت المنظر بتاعه لازم اجزم بان هذا الولد في المستقبل يقود عصابه. ليه؟ نطلع تقرير ونرجع مع بعض نشوف الموضوع ازاي. بيحسبوني طبع الواد، راحوا ضربوني بالقمشة. قعدت على نفسي، رحت مسكت القمشة رحت زقيته، لقيت في دم رحت جريت، دخلت اللجنة. ماشي ابني ممتحن، راح مستر حمادة دخل عليا اللجنة، قال لي انت مصاب سوا وسيء؟ قلت له اه يا مستر. مع الواد قلت له اه. قال لي انت منين؟ قلت له عند الشيخ ياسر كده. قال لي انا فاهمك اللي انت عايز تقول لي انت قريبنا. ماشي راح عايز خلاص. بعد شويه ببص في الشباك لقيتهم قاعدين، العيال بتتكلم عايزين يعوروني، قاعدين مع مستر حميدة ومستر محمود على اللحاف، قاعدين معاه على الباب كده من جوه. ماشي فالعيال مستنيين لما انا اطلع الفسحه، انا ما طلعتش، خفت اطلع على يضربوني، استنيت جوه اللجنه. ماشي لقيتهم بعد شويه زوقوا مني، قعد يقفل الحوش كده، راحوا بعد كده لقيتهم في وشي 3، راحوا 2 مسكوني، واحد مسكني كده راح ضربني تحتيه، راح معورني كده بالايه بالوش. حضرتك بعد ما اتعور في المدرسه طبعا المدرسين 2 مدرسين معايا صور البطاقه بتاعتهم خدوه وطلعوا على مستشفى بره. ده الاتصال زي ما قلت لحضرتك من واحد كان معاهم معرفه اسمه هاني، كان راكب معاهم يعني كانوا عايزين اي حد يعرف الطفل يعني، ركب معاهم وراح الطفل قال لي ابنك في المستشفى اتعور. رحت لقيت قابلت من بين المدرسين، حتى طلبت منهم ان هم يسجلوا الدخول باسمهم، قالوا لنا لا انت جيت خلاص بقى استلموا هو واحنا معاك بقى، فانا برضه ما رضيتش اسيبهم وخدتهم برضه الاسم معايا. اهلا بيكم مرة تانية. طبعا شيء مؤسف جدا، الولد عنده 13 سنة والاب شكله حزين، يعني هو راح يودي ابنه المدرسة عشان يتعلم، يرجع ابنه مشوه. احنا لو قلنا بلطجة بره المدرسة كويس، يعني بتحصل كتير تمام، لكن مدرسة يعني سور، يعني بوابة، يعني بواب، يعني مدرسين، يعني مديرة، لا كده كتير قوي. طيب كمان لجان امتحان ومدرسين، وتدخل ولاد تانيين معاهم سلاح وينتظروه ويدخلوا عليه يمسكوه، 2 يمسكوه، 1 يضربه. الموضوع انا مش عارف افسره، يعني انا مش عارف افسره بصراحة، مش قادر استوعب هل ده فعلا داخل مدرسة، ومش قادر استوعب
المدرسه كان فيها ناس، كان في مدرسين يعني. طيب هنقول هنستوعب الاثنين دول. مش قادر استوعب ان في ولد يمسك آلة حادة ويضرب الولد التاني في وشه واتنين ماسكينه. طب مفيش انسانيه يعني؟ مفيش ضمير؟ الحقد وصل للدرجه دي؟ بلاش الحقد، احنا لسه يعني 13 سنه، دول اطفال. ايه الدافع لده؟ نقدر نقول البيئه، نقدر نقول الام، الاب، التربيه يعني، الاسره. نقدر نقول ايه؟ نقدر نقول تسيب في المدرسه مثلا. نفسرها ازاي؟ خلينا ناخد مكالمه والد مصطفى الحاج صبري. جاهزه المداخله؟ على ما اجهز له مداخله جاهز؟ طيب فازاي توصل للمرحله دي؟ يعني قلنا مثلا واحد بلطجي عايش في ظروف اجتماعيه معينه، سرق، عمل، المهم في النهايه وصل لمرحله من العمر صعب ان هو يرجع تاني في سلوك كويس الا بالعافيه يعني. لكن ده طفل عنده 13 سنه وشه يشوه كده. انا عايز صوره الولد، عايز صوره الولد وهو والجرح في وشه. طفل وشه مقطوع، وجه الولد مقطوع نصين. ده ايه ده؟ احنا فين؟ احنا فين؟ ده يعني لو قلنا رمضان كريم نقول ايه بقى؟ رمضان كريم ايه بقى في الدخله دي؟ هو رمضان كريم الحمد لله على الجميع، بس السلوك ده يا جماعه لا يستهان بيه. ده احنا عايزين دكاتره الطب النفسي تشرح لنا ازاي حصل ده. انا عايز وزاره التربيه والتعليم بعد اذنكم، المحدث الرسمي وزاره التربيه والتعليم في مداخله لو سمحتم، نشوف ايه الاجراء اللي تم جراء هذا الامر، وكمان نشوف والده الولد او والد الولد. فازاي الامر يوصل للدرجات دي يا جماعه؟ ازاي ابنك اوديه يعني توديه المدرسه تلاقيه في المستشفى؟ طب هنحسبها ازاي؟ هنقول تقصير الامن. الامن ماله بقى؟ ده جوه المدرسه. هنعمل ايه؟ طيب الاستاذ صبري اهلا بيك. استاذ صبري والد المصطفى اهلا بيك. استاذ صبري معايا؟ طيب فالموضوع صعب يا جماعه على الام والاب. ده منظر طفل 13 سنه يطلع ايه بقى؟ يطلع دكتور؟ هيطلع دكتور؟ هيطلع مهندس؟ هيطلع ايه؟ هينسى الضربه دي اللي في وشه؟ بلاش يا سيدي، هو هينسى وهيتعلم وهيبقى زي الفل. كل ما هيبص في المرايه هيفتكر، وهيفتكر انه مش خدها في الشارع، ما خدش ضربه كده وهو ماشي في الشارع، لا ده هيفتكر انه اخدها داخل المدرسه. اهلا يا صبري اتفضل. يا فندم ازيك يا استاذ احمد؟ مساء الخير. الحمد لله. طمنا على مصطفى الاول. الحمد لله بخير يا فندم، ربنا يديك الصحه يا استاذ احمد. قول لي اشرح لي كده الموضوع مشي ازاي، وازاي الواد ده اتضرب داخل المدرسه؟ والله يا فندم هو قصه بصراحه مصطفى حضرتك من الاول، لان هي قصته. هو كان رايح المدرسه، رايح الامتحان، نازل من العربيه ليه عيلين بيتخانقوا مع عيل بالقميص وبيضربوه، فبيقول لهم حرام وبتاع، راحوا ضاربينه هو كمان. فده طبعا عيل بيدافع عن نفسه. يعني ابنك دخل بشهامه بيقول حرام؟ هو دفع كمان الشهامه اللي عملها يا فندم، هو علامه في وشه يعني، دفع كمان الشهامه. بس هو ده مصطفى بيه طول عمره شامه، ودي شهامه المصريين، فهو واخد الطبع ده يعني، والحمد لله. وكلنا انا وعمامه كلنا نفس القصه يعني. تمام. كمل ايه اللي حصل؟ فحضرتك ليه العيلين بيضربوا الولد بالقمشه، فبيقول لهم حرام وبتاع وكده، فراحوا ضاربين له. القمشه دي اللي هي ايه؟ ايه القمشه دي؟ القمشه دي لا مؤاخذه هم علم خياله. طيب. فبيطلعوا له مؤاخذه الجمشه دي بيضربوا بيها الجميله وبيضربوا بيها الحمير والحصنه، فهم اعتبروه حمار يعني، ضربوه بالجمشه كمان يعني. مش بني ادم يعني. في طالب بياخد جمشه معاه رايح امتحانات ياخد جمشه معاه،
يعني رايحين يشوهوا في الطلاب، يضربوا الطلاب بالجمش، واللي يتكلم بيبقى مصيره زي مصطفى. مش فاهم يعني هم شباب واقفين يضربوا الطلبه؟ اطفال يا فندم، اطفال بس اهاليهم طبعوهم على كده. يعني اهاليهم بتديهم القمش عشان يروحوا بقى المدرسه؟ اللي يكلمك يضربه بالقمش. مش فاهم يعني اللي يعني وضح ده رايح. أيوة. دول طلبه رايحين المدرسه بالقمشه؟ ايوه يا فندم، واخدين القمش معاهم. ليه؟ هو اي حد يتكلم، اي حد يعملهم، اي حد يضايقهم، يفتروا على العيال، مش فارقه يعني. طيب وبعدين اللي يتكلم معاهم يضربوه بالقمشه يعني. ماشي كمل. فحضرتك بعد ما ضربوه بالقمشه راح ماسك الواد اتعذر عليه، وراح ماسك منه القمشه بيزقه وقع على الرصيف. الله اعلم بقى كان اتخبط في الرصيف اتعور، او الازازه على الرصيف عورته، او الله اعلم. دي هيحددها الطب الشرعي، لان في افتراءات كتير علينا. فحضرتك المهم قال شاف الدم بتاع الولد التاني، اتخض يا عيني وراح جري دخل الامتحان. كان اهل الولد جم خدوه بقى وراحوا يخلطوه يعني. هو مصطفى كان عنده امتحان؟ هو مصطفى كان عنده امتحانين. طيب هم مين اللي دخل لمصطفى وازاي دخل ومصطفى في الامتحان؟ اقول لحضرتك يا فندم. اتفضل. هو على مقولة مصطفى حضرتك ان هم عمامه كانوا واقفين بره، وفي رمضان محمد رمضان وولد تاني. انا مش عايز اسماء لان في ماشي. مش عايز اسماء، عايزك المهم يقال يا فندم ان عمام الولد التاني كانوا واقفين، وفي 3 اطفال سن ثالثه اعدادي و16 سنه 17 سنه، يعني في الحدود دي على ما اظن. يعني 13 سنه تقريبا ولا 15؟ ما اعرفش بصراحه. هو يعني الولد اللي ضرب في ثالثه اعدادي. اللي ضرب في ثالثه اعدادي. والعيلين التانيين اللي كانوا معاه على ما اظن اكبر منه بشويه. وابنك عنده وابنك في كام اعدادي؟ ثانيه ولا ثالثه؟ مصطفى في اولى اعدادي. اولى اعدادي. الولد اكبر منه بسنتين اللي ضرب، والتانيين اكبر منه بحوالي 3-4 سنين كمان. وبعدين دي كتره، ده 3 على طفل. طيب ايه اللي حصل؟ الرجاله طبعا الشباب اللي كانت واقفه بره مستنياهم بالعربيه. مين اللي كان واقف بره؟ امامه مستنيينه بالعربيه فيات حمراء على ما اظن. طيب ازاي الولاد دول تمكنوا من دخول المدرسه وضرب مصطفى؟ والله يا فندم هم كانوا بيتكلموا مع مستر اسمه مستر حميده. مين مستر حميده؟ مستر حميده ده مدرس مصطفى في المدرسه. يعني المدرس ده كان بره المدرسه ولا جوه؟ لا المدرس جوه المدرسه يا فندم. هم دخلوا ازاي المدرسه؟ الناس دي كان عندها امتحانات؟ لا يا فندم ما كانش امتحانه ثالثه، ما كانش فيه امتحان ثالثه اعدادي. دخلوا ازاي المدرسه وقابلوا الاستاذ حميده؟ دخلوا من الباب يا فندم. الباب ده مش فيه بواب؟ ماشي. طب ما هو كلموا البواب، نادالهم على مستر حميده ومستر تاني ما اعرفش اسمه ايه. يعني بواب المدرسه نادى مستر حميده؟ على ما اظن كده يا فندم، التفاصيل بالظبط ما عرفتهاش. بس طيب المهم دخلوا المدرسه. تمام. دخلوا المدرسه اتكلموا على مقولة مصطفى، وكان بيبص من شباك اللجنه قصاد الباب الناحيه الثانيه. شافوا واقفين مع مستر حميده، فضل مركز عليهم. بيقول لك كانت بقى ابتدت تنزل اللي هو الفسحه بين الامتحانين. كان مستر حميده دخل لمصطفى اللجنه وقال له انت مصطفى صبري ابو سريع؟ قال له ايوه انا مصطفى صبري ابو سريع. قال له انت اتخانقت مع الواد بره؟ قال له ايوه. قال له خلاص خلي بالك العيال دي مش هتسيبك. طيب اذا انت يا مستر حميده عارف ان في خلاف، وعارف ان في ناس بره مستنيه متربصه للولد، ما خدتش الولد ليه في ايدك او دخلته على اوضه النظره او حتى اتصلت بيه انا والده انا اعرف احمي ابني اذا كنتوا انتوا مش عارفين تحموه؟ طيب دخلوا على الولد امتى؟ هل وهو في اللجنه بيمتحن ولا بعد اللجنه؟ دخلوا عليه امتى ولا لما خرج بره المدرسه؟ لا يا فندم هم دخلوا عليه في قلب الفصل. كان مصطفى خلاص سلم، كان مصطفى اخر واحد. لما مستر حميده ساله وهو بس من الشباك شاف العيال خاف ينزل الفسحه، اللي شايفهم واقفين بره في الفسحه قدامه على الباب. فضل قاعد في اللجنه. وعلى ما اظن دي كانت فيه الله اعلم لعبه التخويف ان مصطفى ما يطلعش من اللجنه دي مقصود، لانه لو كان طلع في وسط العيال. مش عايزين نقول مقصوده وغير مقصوده، الولد خاف ففضل قاعد في اللجنه. الولاد دخلوا ازاي؟ دخلوا بالبوابه يا فندم او نطوا بقى من السور، بس هو على حد علمي ان هم دخلوا الباب. دخلوا اللجنه، دخلوا للولد لمصطفى، دخلوه اللجنه جوه الفصل جوه اللجنه. مش كان 3 اطفال، منهم 2 معروفين ومنهم واحد هو مصطفى مش عارفه اسمراني طويل.
طيب يعني ضربوا مصطفى وعوروه بالشكل دوت، وايه اللي حصل بعد كده بعد ما عوروا الولد؟ جريوا وهربوا ولا يعني؟ جريوا وهربوا يا فندم. كان في عربيه بره مستنياهم مع عمامهم، خدتهم ومشيت. محدش اعترضهم من المدرسين من المدرسه؟ محدش اعترضهم خالص؟ محدش اعترضهم خالص يا فندم، ولا كان مسكوا واحد فيهم حتى. وباب المدرسه كان مفتوح؟ اللي يجري كده؟ بصراحه يا فندم ما اعرفش، ده انا عشان ما اكذبش عشان ما افتريش على حد، انا ما اعرفش بصراحه، بس ممكن يكون مكان مفتوح، ممكن يكون نط ان شاء الله اعلم برضه. طيب ايه اللي حصل بعد ما اتعور؟ المدرسه كان موقفها ايه؟ المدرسه كان موقفها ان هم خدوه في عربيه من 2 مدرسين عندهم محترمين اشكرهم يعني على الهوا مع حضرتك، اللي خدوه راحوا طلعوا على مستشفى الهرم. فحضرتك جالي اتصال ان ان ابنك اتعور تعالى على المستشفى. فجريت طبعا على المستشفى، شفت المنظر اللي كان بيه اللي حضرتك شفته بمنظر مصطفى ده. طيب ايه الاجراء اللي المدرسه اخدته يا عم صبري؟ والله يا فندم انا دلوقتي لحد دلوقتي انا ما اعرفش اي اجراء خدته المدرسه، حتى انا طلبت من المدرسين ان هم يعملوا المحضر باسمهم، قالوا لي احنا مش جايه تخصص ان احنا نعمل المحضر. خدت رقم البولت، حتى كان في ضابط موجود اسمه سراج بيه، فقلت له يا فندم مش عايز من فضلك تذكر اسماء. اسف يا فندم، اسف يا فندم. اتفضل. فالمهم قلت له يا فندم حضرتك دول المدرسين اللي جابوا الولد وعايزين يمشوا، قال لي طب خلاص خد صور البطايق بتاعتهم. طيب فين مديرة المدرسة في الوقت دوت يا صبري بيه؟ يا عم صبري. ما اعرفش بقى يا فندم والله، يعني ما انا لحد دلوقتي ما اعرفش حتى اخذوا اجراءات ايه يعني. انت مش متابع الموضوع ولا ايه؟ لا متابع يا فندم، بس انا لحد دلوقتي عمال اسال طب ايه اللي خدته المدرسه اجراء؟ قالوا ان احنا كل اللي عملناه ان احنا بعتنا بيتعمل محضر داخلي من المدرسه لوزاره التربيه والتعليم. تمام ده اجراء يعني. ده اجراء لكن طيب. اجراء للقسم بيقول لك لا مش اختصاصهم. طيب اشكرك يا حاج صبري. في نقطه عايزه اشيرها يا فندم. اتفضل. حضرتك في ناس بتقول ان المشكله في خلاف بين العيلتين. دلوقتي يا فندم اساسا ما فيش خلاف بين العيلتين، واللي بيقول ان في خلاف بين العيلتين يطلع يقول تبع بيت مين وبيت مين، لكن ما فيش الكلام ده ملوش اي اساس من الصحه. ما فيش اختلاف بين العيلتين، الاختلاف هو اللي حصل تحت المشكله نفسها ساعه ما رجلهم اتعور، والرجاله الكبيره اللي انتقمت رجلهم من ولد من طفل صغير داخل المدرسه. المدرسه داخل حرم المدرسه يا فندم، ما ينفعش. طيب يا حاج صبري، ربنا يطمنك على مصطفى والف الف سلامه عليه، واشكرك شكرا جزيلا على المداخله. يعني هنفترض ان في خلاف بين عائلتين، الولد يتضرب جوه المدرسه ازاي؟ يعني هنقول في خلاف ماشي والله اعلم، خلاص؟ ازاي الخلاف يصل الى داخل اسوار المدرسه، بل فصل بيتم فيه امتحان؟ ازاي المدرسه سايبه كده؟ الباب اللي يخش يدخل يطلع. وبعدين الاستاذ حميده المدرس، انت يعني سؤال بقى يا استاذ حميده لو انت حضرتك سامعني، ازاي ما قدرتش تاخد الولد فعلا وتسلمه للمديره او للمدير؟ انت فاهم كويس جدا، داخل تقول للولد عنده 13 سنه بتقول له ان العيال دي مش هتسيبك ايه؟ 13 سنه يا استاذ، مش هتسيبك ازاي؟ هو لما يتحمى في مين؟ طيب ناخد فاصل ونرجع تاني. اهلا بكم مره تانيه. طبعا دي كارثه بكل المقاييس لما يكون مدرس يستغيث بيه طفل عنده 13 سنه. يا ريته ما استغاث بيه، يا ريته كان طلع جري وهرب ونفد. مدرس دخل يقول له العيال دي مش هتسيبك. يعني ايه مش هتسيبك يا استاذ حميده؟ يعني ايه مش هتسيبك؟ انت حضرتك مدرس المدرسه، انت عليك مسؤوليه يا فندم. لما تلاقي في حد جاي مش هيسيب طفل ولا طالب في المدرسه لازم تحميه. ما ينفعش تقول له تخش للولد تقول له العيال دي مش هتسيبك. يعني ايه مش هتسيبك؟ وازاي يصلح بالعيال دي تدخل المدرسه من الاساس؟ ازاي؟ وفين بقيه المدرسين؟ ده لجان امتحان. يعني في مدرسين ومدرسات وفي امن على الباب وفي بوابه ولا ما فيش بواب؟ خلينا ناخد الاستاذ احمد خيري
المتحدث الرسمي لوزاره التربيه والتعليم، من فضلكم من الاعداد يجيبوا لي على التليفون. ازاي يعني مدرسه كده باب مفتوح؟ على فكره انا عملت التقرير دوت ونزلت. هقول لكم على حاجه بقى، انا لقيت حاجه غريبه جدا. واحد بيقول لي، طالب هناك بيقول لي يا استاذ احمد، البواب بيسيب البوابه وبيدخل يبيع منتجات للطلبه. والله العظيم هذا حصل، مش بتهمه، فعلا كده. سالت في المنطقه هناك، قالوا لي البواب بيسيب البوابه ويخش يبيع حاجات للمدرسين والطلبه والكلام ده، وبيوقف اي حد على الباب. هي المساله سبهلله؟ مش سبهلله، دي مدرسه حكوميه كل ما فيها ملزم انه يحافظ على الناس، على الطلبه. دي مدرسه للعلم، داخل يتعلم، داخل يفهم، داخل عشان مستقبله، مش داخل عشان يضيع مستقبله. ومستحيل ابدا هقول السيد وزير التربيه والتعليم حاجه اقول له يعني التقصير منك. مش هقدر اقول له كده، مش هقدر اقول له كده، لان هو الراجل بيحط منظومه ل 106 مليون. مش هينزل بقى في كل مدرسه، يعني مش هيقف مكان البواب، مش هيقف مكان المدرس، مش هيحمي الطلبه، مش هيقعد مكان المدير ولا المديره، مش هيعمل ده. ما كل واحد يعمل اللي عليه، احنا بنكمل بعض. الوم على مين انا بقى؟ السيد احمد خيري متحدث رسمي وزاره التربيه والتعليم، مره ثانيه اطلبوه لي مره ثانيه لو سمحتوا. ما ينفعش نطلب وزاره ما تردش، لان احنا اعلام، احنا صوت الناس لحضرتك يا فندم. لازم نفهم ايه الخطوات اللي الوزاره عملتها مع الولد جراء المدرسه نفسها، ايه الخطوات الاستباقيه لحاجات تانية ممكن تحصل في مدارس تانية. لازم نفهم الكلام ده، اسئله لازم الوزاره ترد علينا فيها. احنا صوت الشعب لحضرتك، احنا نقدر ننوه عن مشكله وسعادتك تحلها، احنا عيونك، احنا نقدر نوصل لك الحاجه الصح. فمن فضلك احمد بيه ترد علينا، متحدث رسمي وزاره التربيه والتعليم، ترد علينا، عشان احنا بنحاول نحل مشكله ما. ده جيل طالع يا فندم. لما طفل النهارده يتضرب في وشه في فصل من فصول المدرسه، انا بعد كده يعني ممكن الاقي مشكله كبيره بقى، ضرب نار بعد كده. خلينا ناخد السفيره عواطف البرهومي من تونس. اهلا بحضرتك. مساء النور، اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا وسهلا يا فندم. حضرتك مشاهده طبعا الحلقه وما يجرى فيها. بتابع الحلقه من اول ما ابتدت، والحمد لله. انا سفيره عاطف برهومي تونسيه هولنديه، بكلمكم من هولندا. اهلا وسهلا. هو برنامج مثير للجدل، بيتناول احداث معروفه عالميا في كل دول العالم، بتصير في امريكا، في اوروبا، في الدول العربيه. الاسباب هي اللي ممكن اسميها هي التهميش وقله توعيه في غياب الحوار بين الاهل والمدرسه، بعدم المراقبه المتواصله، الخطابات المباشره والغير المباشره. بمعنى الخطابات اللي بتحض على ارتكاب الجرائم، الافلام اللي بنشاهدها في التلفزيون. كويس. ده عنده تاثير سلبي على المجتمع. بصراحه هي مسؤوليه مشتركه وتقصير كلي، ولابد احتواء من كل اطراف المجتمع. ويجي هنا دور المدرسه في توعيه التلاميذ بطريقه علميه مدروسه وتخطيط استراتيجي معلوماتي، بالتعاون مع الاهل والمدرسه. وكنت اتمنى احنا في دولنا العربيه يكون عندنا خبره اكثر كالخبره الاوروبيه في توعيه الطفل، ووجود الحلول وكيفيه التواصل الى اسباب اللي تودي لمثل هذه الجرائم في المدرسه ولا في الشارع ولا. برجع اقول بعد تفضل شويه برجع اقول
اللي المسؤوليه مشتركه ما بين الاهل والمدرسه والمجتمع وكل اطراف المعنيين بالامر. يعني نقدر نقول سيادة سفيرة دي ظاهرة عالمية ولا موقف في مصر وخلاص وانتهى؟ لا ليس له دخل لا بمصر ولا بتونس ولا بالدولة العربية، وليس له أي دخل لا بالعرق ولا بالجنس، موجود في أغلى الدول في العالم. بالنسبة أنا حيث تجربتي وبسكن في أوروبا 35 سنة، موجود في هولندا، في أمريكا، في أستراليا، في حتى عند أعلى العائلات وأسرى العائلات موجود. طيب وما الحلول يا دكتورة في وجهة نظرك؟ الحلول هي البرامج التوعية تبتدي من البيت من الآن. هي الأسباب غياب الحوار، وده أساس. غياب الحوار بين الأهل والطفل. ممكن أن ثم أسباب اللي خلت أي طفل يستعمل سكين ولا أي سلاح أبيض، احنا نقول سلاح أبيض. غياب التوعية، غياب الحوار. مثلا احنا على المشكلة في دولنا العربية، احنا تعلمناها من احنا صغار معناتها من الصغنى. الصغير لابد يحترم الكبير، لا انا اقول العكس، الكبير لازم يحترم الصغير. يستمع للصغير. طيب موقف زي كده لما يتم في هولندا او في تونس، ايوه الموقف من وزارة التربية والتعليم هناك ممكن يكون ازاي؟ هنا يجي دور وزارة التربية والتعليم ووزارة الشؤون الاجتماعية ووزارة الطفولة. دي وزارات اللي يتحملوا المسؤولية. مع الأهل. طب هو الأب يعني مغلوب على أمره، يعني هو النهارده ابنه المضروب مثلا، ف يعني تيجي المسؤولية عليه ازاي؟ اسمعني استاذ احمد، عمرنا ما لازم نقولوا ده مظلوم وده ظالم. ما ممكن اللي انت معك في فكرك هو ظالم، ممكن هو المظلوم. مش دايما الضحيه اللي معناتها شفت عليه دم على وشه ولا تضرب ولا هو مظلوم، لا في اسباب اللي ادت الجريمه هذه، اسباب. ايا كانت الاسباب، فما المبرر في دخول بلطجيه او متعديين في مدرسة في داخل الفصل؟ يعني ده مش مبرر لهذا العمل. ارجع اقول المشكله الظاهره هذه اللي كثرت في الدول العربيه وخاصه دول الربيع العربي مع كل الاسف التهميش بعد ثوره الربيع العربي. التهميش الاخلاقي والتعليمي والتربوي والاقتصادي والسياسي والاجتماعي. التهميش كل الاطراف مسؤوله على اي جريمه تقع على ارض الواقع بعد الثوره العربيه. هنا تيجي مسؤوليه السياسه، مسؤوليه الاحزاب، مسؤوليه الوزارات كلها، مسؤوليه الاهل. هي مسؤوليه مشتركه. مسؤوليه مشتركه. ومراقبه جديه من الاهل على الاطفال، ومراقبه على مدار السنه. صحيح. ممكن انت تسال الظالم ابوك فين، مامتك كانت فين، المظلوم كمان. الحيطه الاجتماعيه، ممكن الحيطه الاجتماعيه عندها دور كمان. السيدة السفيرة عواطف البرهومي من هولندا، شكرا جزيلا على هذه المداخلة. طيب معانا مين يا جماعة؟ طيب الحلقة مرت بسرعة، في كلام كتير المفروض يقال ولكن وقتنا ضيق. عايز اقول لكم في نهاية هذه الحلقة، المسؤولية فعلا مسؤولية الجميع، مسؤولية مش مسؤولية وزارة ولا دولة ولا أي مسؤول ولا بيت فقط، المسؤولية مسؤولية مجتمع كامل. أحب أقول لكم في هذه الحلقة إن شاء الله نستكمل برنامج إنذار بعد شهر رمضان المبارك بإذن الله. كل سنة طيبين. واسمحوا لي أشكر فريق العمل في قناة LTC ومدير القناة الأستاذ خالد غنيم ورئيس مجلس الإدارة الأستاذة سميرة داوودي وكل العاملين بهذه القناة. شكرا ونلتقي بعد رمضان.